خير في قطة هون عصيانة ليكو ايش بينزل هلا. تعي تعي وصيني نساعدها للقطة. هلا بدنا نطلع هذا الطابق، نطلع على الشمسية لحتى نقدر نساعدها. هذا الباب من القفا رايحين نطالع يا جماعة الخير، خلوكم معنا. ليك مكسور الدرج، راح نطلع نطالع ونساعدها. مع الدرج جدا خطر، ليكو كله مكسر مكسور، راح نحاول نطالع ان شاء الله. طلعنا من على الدرج. تعي بيس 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 بيس. وينها وينها؟ تعي بس بس. تعي ليكو يا جماعة الخير، راح ننزله. تعي. اخيرا انقذناها يا جماعة الخير. ليكو راح نطالع معنا. تعي تعي يلا يلا تعي. ليكو يا جماعة الخير انقذناها الحمد لله. طلع شعب تلهلف حوالي يا جماعة. تعوا طلعوا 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 طلعوا. تعي تعي يا جماعة الخير. بسم الله. الطفل ساعدنا بتنزيل القطة. شلون نزلناها؟ هيك هو نزلناها من فوق جدا صعوبة يا جماعة. ليكوا على الدرج، طلعوا طلعوا الدرج كله مكسور والطابق مهدود لحتى نزلناها. ابراهيم اخذ البسي ليكو يا جماعة الخير. هيك ابراهيم اخذ هذا البسي، الصبي اللي ساعدنا اخذ البسي يا جماعة الخير. الحمد لله طلعناها، صرنا ساعة بمحاولة نطالعها، نحاول نساعدها والحمد لله ساعدناها ونزلناها. واخذها الصبي، في صبي طبعا ساعدنا بتنزيلها، دلنا على الباب لحتى نزلناها. بارك الله فيكم. واذا شفتوا هيك قطة هل انت ممكن انه تساعده؟ بارك الله فيكم.